لويس انريكي خرج بواحد التصريح مفرق. اشرف حكيمي ماكينة وكيساوي ثلاثة ديال اللاعبين. واش غير مدح ولا رسالة خفيه للفرقة كاملة؟ حيت الا ركزنا مزيان غادي نكتشفوا باللي القصة اكبر من هكا. في واحد الفيديو قديم كان كيليان مبابي باقي مع باريس، ولويس انريكي كيهضر معاه بواحد الطريقة ماشي عادية. كان كيقول ليه الا باغي تولي اسطورة ديال النادي خاصك تعاون الفرقه، ماشي تبقى كتشوف وكتسنى كره. بالدارجه، تحرك معانا. Tú eres un fenómeno, un top mundial, ninguna duda. Pero yo no me vale eso. Un líder de verdad es que cuando no nos puedes ayudar con los goles, porque el otro día tenías a dos jugadores de alto nivel para ti y no puedes ayudarnos, tú nos ayudas en todo lo defensivo. وفي فيديو اخر المدرب كان معصب والكشكوشه كتخرج منه، السبب ان اللعابه ما كيطبقوش داكشي اللي قال لهم. مؤخرا خرج ديمبيلي وقال بالحرف مع انريكي: الا ما ضغطتيش وما جريتيش غادي تخرج تريح، ما كاينش الضحك، ما كاينش اللعب. وهنا كيبان السر، انريكي واعر وكيشجع كاع اللي كيخدم وكيقطع الطريق على اي واحد كيتكاسل في الفرقه، والنتيجة كل لاعب كيعطي 200% من المجهود ديالو حيت عارف بلي البلاصة ديالو ما مضموناش. دابا السؤال: واش هاد الصرامه هي اللي دارت باريس سان جيرمان ديال دابا؟ واش لويس انريكي دابا وحاليا هو افضل مدرب في العالم؟ خليو لينا الجواب ديالكم في التعليقات.